قفا نبكي من ذكرى حبيب ومنزلي بسقط اللواء بين الدخول فحوملي فتوضح فالمقرات لم يعفر اسمها لما نسجتها من جنوب وشمال ترى بعر الآرام في عرصاتها وقيعانها كأنه حب فلفل كأني غداة البين يوم تحملوا لدى سمرات الحي ناقف حنظلي وقوفا بها صحبي علي مطيهم يقولون لا تهلك وتجملي وإن شفائي عبرة مهراقة فهل عند رسم دارس معولي كدأبك من أم الحويرث قبلها وجارتها أم الرباب بمأسلي ففاضت دموع العين مني صبابة على النحر حتى بل دمعي محملي ألا رب يوم لك منهن صالح ولا سيما يوم بدارة جلجلي ويوم عقرت للعذارى مطيتي فيا عجبا من كونها المتحمل فظل العذارى يرتمين بلحمها وشحم كهدى بالدمقس المفتل ويوم دخلت الخدر خدر عنيزة فقالت لك الويلات إنك مرجلي تقول وقد مال الغبيط بنا معا عقرت بعيري يا امرأ القيس فانزلي فقلت لها سيري وارخي زمامه ولا تبعديني من جناك المعلل فمثلك حبلى قد تركت ومرضع فألهيتها عن ذي تمائم محملي إذا ما بكى من خلفها انصرفت له بشق وتحتي شقها لم يحولي ويوما على ظهر الكثيب تعذرت علي وآلت حلفة لم تخللي أفاطم مهلا بعض هذا التدلل وإن كنت قد أزعمت صرمي فأجملي وإن تك قد ساءتك مني خلقة فسلي ثيابي من ثيابك تنسلي أغرك مني أن حبك قاتلي وأنك مهما تأمر القلب يفعلي